السلام عليكم. جينا لكم بواحد الفيديو جديد، كنتمنى يروقكم، وإلا عجبكم ما تنسوناش بشي j'aime وتعليق يكون زوين بحالكم، وإلا عجبكم بزاف بارطاجيو بارطاجيو بارطاجيو. تحياتي. ختنا جالسة هي وراجلها وهي تقول لي نبيل، قال لها نعم. قالت لي البارح حلمت بك في المنام. قال لها مزيان. قالت لي قول لي. قال لها اش نقول لك؟ قالت لي انت ما عمرك حلمتي بيا. قال لها لا. قالت لي وعلاش؟ قال لها حيت قبل ما نعس كنقرا المعوذتين. شافها خارجة من الفيلا وشافته هي راكب على الكاتكات، وهي في الحقيقة راه خارجة غير من الفيلا اللي خدامة فيها، وهو كان راكب الكاتكات ديال مورشي حيت هو غير شيفور، ودابا راهم تزوجوا وكيسكنوا في بيت في السطح. حميد مشى باغي ياخذ عقد زياد من المقاطعة، عطى الموظف الحالة المدنية، الموظف شد الحالة المدنية قلبها ما لقاش الوراق وسط الوراق، قلب على 20 درهم والو، ويرد ليه الحالة المدنية. قال لي شوف سيدي، شد النوبة مع الناس. حميد تلفت هكوك ما لقى حتى حد، كاين غير هو. هو يسكت، تسنى واحد 2 دقائق، هذاك الموظف حاضر راسو ويعطيه بواحد التمرميقه الكفا ديالو. السيد هو ينوض، ياه كيفاش كتضرب موظف اثناء القيام بواجبه الوطني؟ قال لي شكون اللي ضربك؟ وبنت لك غير انا، وشوف شكون اللي ضربك في هاد الزحام اللي كاين. واحد قال لمراتو البارح كنتي ناعسه وكتسبي فيا. قالت لي غير كيتهيأ لك. قال لها اش من كيتهيأ ليا؟ والله العظيم تا كنتي كتعايري فيا. قالت لي راه غير كيتهيأ لك كتناعسه. حارس عام راكب في الكار، غير ركب مع العيا اداه الناس. ساعة هما مسافرين في داك الكار، هو يجي عنده الكريسون فيقو، قال له سي محمد ارى الورقة. الحارس عام ناض مقلوب، قال لي الورقة لا وليدي ما نعطيهاش لك حتى تجيب ولي أمرك. واحد خونا كيخون مراتو، لا هذا ماشي مغربي، المغاربة رجال المغاربة الله يعمرها دار، حتى واحد فيهم ما كيخون مراتو. المهم هاد خونا كيخون مراتو، واحد النهار بغى يسافر مع الساطه ديالو، جا كيبكي لدارو. قالت لي مرتو ياك ما كاين باس مالك؟ قال لها اش غنقول لك، محسن ولد عمي راه مات وخصني نمشي للبلاد. قالت لي يا لطيف يا لطيف، وسير اخويا سير سير دير الصواب وعزيه. السيد مشى دوز 3 ايام ديالو مع صحايبتو. ملي رجع سول مراتو، قال لها حليمه كي دازت 3 ايام؟ قالت لها اش غنقول لك، غير مشيتي دخلوا عليا واحد 3. قال لها اشنو؟ قالت لها ايه وخيروني، قالوا لي يا تشطحي وتغني لينا يا نغتصبوك. قال لها يغتصبوك وشنو درتي؟ قالت لي هما لينا مسطيه، ولد عمك يلاه مات ونشطح ونغني ليهم. واحد خونا بغى ينعس، مراتو بركات عليه، سديتي الشراجم؟ قال لها سديتهم. قالت لي وسديتي الباب ديال البالكو؟ قال لها سديتو. قالت لي وسديتي الباب ديال الزنقة؟ قال لها سديتو. قالت لي وهذاك تخليتني بحال الباب ديال الثلاجة محلول؟ قال لها لا لا سديتو. قالت لي والتلفازه سديتيها؟ قال لها سديتها. شوية خلاتو السيد يلاه بغى يغمض عينيه، جاه الناس وهي تقول ليه هذاك تكون نسيتي شي حاجة ما سديتيهاش. قال لها اي بصح عندك الصح نسيت. قالت لي شنو اللي ما سديتيش؟ قال لها ما سديتش داك الدلقوش ديالك، داك الفم ديالك اللي باقي ما تسدش. جوج سقرامه مشاو لعند الطبيب، وهما ماشي سقرامه، ملوك التسقريم. ملي خرجوا مع الطبيب واحد فيهم سول الاخر، قال لي شنو قال لك الطبيب؟ قال لي تفو لقى عندي الحلاقم وقال لي خاصك تشري الدواء. قال لي وانت؟ قال لي الحمد لله انا، قال لي فك السرطان ما عنده دواء. السكيري وقف قدام القاضي في المحكمة. القاضي قال لي ما حشمتيش، غير هاد الشهر جيتي عندي هنا جوج المرات، اش هادشي؟ السكيري ويقول لي وتا الشهر كامل وتا هنايا القاضي، قال لك شي واحد شي حاجة؟ باقي كنتفكر ملي كنت صغير، مشيت انا والوالد لواحد المحلابه، حنا نتلاقاو مع واحد صاحبو، هذاك صاحبو شرا ليا ميلفاي اكليتها، ويقول لي الوالد ملي كناكلو الحلوى اش كنقولوا لعمو؟ قلت لي كنقولوا ليه زيدني وحده اخرى. واحد كاعي ومراتو راكبين في الطوموبيل غاديين، ويبان لهم واحد الكاميو مشارجي الحمير، بغى يشد فيها ويقول لها هادو. قالت لي شكون؟ قال لها هادو اللي في الكاميو كيجيوك شي حاجة؟ قالت لي كيجيوني. هو يضحك قال لها اش كيجيوك؟ قالت لي فاميلة راجلي.